السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال لانتروداكسيون à l'étude de droit، explication اللي خاصة بالباشلور بكالوريوس SA économie et gestion بجميع الفيليير ديالو، et aussi pour la licence fondamentale S3 économie et gestion, et pour les étudiants اللي كيقراو l'introduction à l'étude de droit في les différents établissements publics et privés. La partie d'aujourd'hui il y a آخر partie في الكور. Donc il y a la dernière partie, la dernière séance, c'est le cours. On va faire les sources, les droits subjectifs. Il y a les sources, les sources اللي هما l'acte juridique التصرفات القانونية، وكاين les sources اللي هما les faits juridiques الوقائع القانونية. Donc pour les faits juridiques أول حاجة نبداو بها هو définition. شنو كنعنيو بالفي juridique؟ Donc le fait juridique est un événement sûrement matériel. كنهضروا على واقعة قانونية ولا الوقائع القانونية، شي فعل قانوني، يعني هو واحد الواقعة قانونية، واحد الحدث اللي هو كيكون sûrement matériel، الحدث اللي هو كيكون مادي. دونك كي échappe de la volonté de l'homme، يعني ما كيكونش عنده علاقة بالإرادة ديال الشخص، يعني ماشي واحد الواقعة اللي هي إرادية، et qui est susceptible en particulier de créer ou d'aménager un droit subjectif. هاد l'événement ولا هاد الواقعة القانونية، هاد l'événement اللي هو كيكون بعيد على لا فولونتي ديال لوم، كيمكن لينا دي كريي اي داميناجي ان دروا سوبجيكتيف، يعني كيكون سورس ديال الدروا ولا دروا سوبجيكتيف، ولا كيكون سبب في لا كرياسيون ديال دروا سوبجيكتيف. دونك بالنسبة للإكزامبل مثلا نيسونس واقعة قانونية، زاد واحد الدري صغير، دونك هذا كيعتبر ايفينمون اللي هو شي حاجة اللي ماتريال، شي حاجة ملموسة. دونك هاد ليفينمون فورسيمون كيكون سبب باش كيتكرياو لي دروا سوبجيكتيف. غنشوفو باقي ديسي الوفاة، التهيئة، وشي انونداسيون، شي كارثة طبيعية، ولا مثلا هكا شي ترومبلومون دو تير، شي زلزال ولا شي حاجة بحال هكدا. دونك شوفوا دابا لي كلاسيفيكاسيون دي في جريديك. بالنسبه لي في جريديك كاين لي في دو لا ناتور. نبداو اول نوع هو كاين لي في دو لا ناتور، هادو اللي كيكونوا انفولونتير اللي ما كيتحكمش فيهم لون، وكاين لي في دو لون. نبداو بلي في دو لا ناتور اللي هما انفولونتير، يعني هما وقائع اللي هما طبيعيه ديال الطبيعه، يعني ما كيتحكمش فيهم الشخص. دونك سو سون دي زيفينمون كي سيشاب دو لا فولونتي دو لوم، يعني هما احداث اللي كيكونوا بعيدة على لا فولونتي دو لوم، يعني شي حاجة اللي كتجي طبيعيا انفولونتيرمون. ils sont de deux types، كاين جوج ديال الأنواع. كنلقاو لي في جيريديك كونسير ديريكتومون لوم، يعني هادوك كاين دي في دو لا ناتور اللي هما انفولونتير اللي كيخصو ديريكتومون الشخص، اللي هما لا نيسونس اي لو ديسي الوفاة. لا نيسونس الزيادة هو ان في دو لا ناتور، هي واحد الواقعة طبيعية ديال الطبيعة، et qui va donner lieu à des conséquences، يعني دي ضوء. يعني مثلا ملي كيتزاد واحد البيبي، هذا راه كيكون عنده واحد النتيجة. دونك الزيادة ديال البيبي راه كتعتبر في جريديك، علاش؟ لأنه كيكون السبب في لا كرياسيون، لا سورس ديال الكرياسيون دي دروا سوبجيكتيف، يعني عنده دي كونسيكونس، عنده نتائج. شنو هي كيكونوا لي دروا سوبجيكتيف؟ حقوق وواجبات. أول حاجة لا فيلياسيون، الأبوة. ملي كيتزاد واحد البيبي، هذاك الاب ديالو كتولي عنده حق الابوه. لوتوريتي بارونتال، يعني السلطه الابويه ولا السلطه العائليه، يعني كيتحكم فيه، كتولي عليه السلطه. لوبليغاسيون اليمونتير، خصو ضروري ياكلوا ويشربوا وداكشي. دونك اوسي لو ديسي الوفاه كتعتبر حتى هي في جيريديك دو لا ناتور انفولونتير، اللي هي كتكون لي ديريكتومون الوم، عندها علاقه بالشخص. الوفاة a des effets juridiques، عنده واحد الآثار قانونية avec la transmission du patrimoine، la majorité et la capacité. يعني مثلا واحد الشخص ملي كيموت، هذا ايفينمون اللي هو انفولونتير، يعني حنا ماشي حنا اللي كنبغيو نموتو، الموت هي اللي كتجينا، الموت شي حاجة ما كتحكمش فيها. دونك هذا في جريديك اللي هو كيكون échappé de la volonté de l'homme، هو concerne directement l'homme. هاد في جريديك عنده لي في جريديك، دونك كيكون السبب في لا كرياسيون دو دروا سوبجيكتيف.
هنايا كنهضروا سيرتو سبيسيالمون ولا بارتيكولمون في لا ترانسميسيون دو باتريمون، يعني في داكشي ديال الوارث وداكشي مثلا لا ماجوريتي واش ماجور ولا ماشي ماجور، واش كابابل ولا ماشي كابابل اكسيتيرا، بزاف ديال لي دغوا. وكاين اوسي لي سيركونستانس ناتوريل، يعني احداث طبيعيه، لي سيركونستانس ناتوريل بحال داكشي ديال الزلازل، البراكين، الحريق، اعصار اكسيتيرا، بحال لانسوندي، حريق، طومبيت، اعصار، tremblement de terre, etc. Ce sont des circonstances naturelles. D'accord? Mais ces événements empêchent une personne de remplir ses obligations. مثلا جا فيضان ولا جا إعصار، هذا إعصار واحد l'événement اللي هو involontaire ممكن تحكموش فيه، هو aussi بعيد على la volonté de l'homme، هو c'est une circonstance naturelle. D'accord? هذا كيكون سبب ان الشخص ما كيقدرش انه يدير الحقوق ديالو ولا يدير لي زوبليغاسيون ديالو. دونك كنقولوا هذا في جيريديك. دابا نشوفوا النوع الثاني ديال لي في جيريديك، كاين لي في دو لا ناتور اللي هما انفولونتير، كاين دابا لي في دو لوم، يعني كاينين لي في دو لوم يعني بسبب الاشخاص، لي في دو لوم. دونك شنو هما؟ سو في سون فولي باغ لانديفيدي، يعني هما شي وقائع اللي بغاهم الشخص وبغاهم sont volés par l'individu et qui provoquent des effets de droit، يعني هما وقائع اللي بغاهم واحد الشخص. داكوغ، وهما كيكونوا سبب في اثار قانونيه، دونك كيكون سبب في لا كرياسيون ديال لي droits subjectifs. mais il reste que ces effets n'ont pas été directement recherchés، ولكن كنقولوا échappés de la volonté، يعني واخا هو بغاهم ولكن ils ne sont pas directement recherchés، هو ما كانش كيقلب عليهم ولا ما كانش كيقلب على ديك الواقعه، ولكن هو كان بغاها. داكوغ، دونك هادو يعني الشخص هو اللي كيديرهم، يعني كتجي من الانسان، يعني واحد الواقعه قانونيه كيتسبب بها الشخص وكتكون سبب في لا كرياسيون ديال لي دوا سوبجيكتيف. دونك بالنسبه لهنا كنلقاو لي ديلي اي كوازي ديلي، الجرائم وشبه الجرائم، يعني واحد الشخص ملي كيدير جريمه ولا شبه جريمه، دونك هذه واقعه قانونيه، هي سو سون دي في دو لوم، حيت هو اللي دارها شخصيا. دونك هادو تيكونوا عندهم دي زيفي جيريديك، يعني كيكون عندهم اثار قانونيه. دونك مثلا لو ديلي الجرم، لو دوماج ا ايتي كوزي دو فاسون انتونسيونيل، كنهضروا على لو ديلي جرم، يعني ان الشخص دار داك الضرر ولا دار ديك الجريمه بواحد الصفه اللي هي متعمده انتونسيونيل. الكوازي ديلي، الكوازي ديلي شبه الجرم هو ان لو دوماج a été causé d'une façon ولا d'une simple négligence، يعني كوازي ديالي ان الشخص دار داك الضرر دارو سامبل نيغليجونس، يعني اهمال بسيط، ولا مثلا دي فوت دامبريدونس، يعني خطا في الاحتياط، ما خداش الاحتياط ديالو دونك سبب واحد الضرر لشخص اخر. عندنا لونغيشيسمون سون كوز، الاثراء بدون سبب، يعني واحد الشخص ولا غني بدون سبب، هذا حتى هو كيعتبر فيه جيريديك. في جيريديك عند الشخص ولا غني، دونك هنايا كيكون عنده دي زيفي جيريديك، دي في دروا. Si une personne se trouve enrichie on dépend d'une autre sans justification juridique, il est obligé de verser à la personne appauvrie une indemnité. يعني هنا قال لك إلا واحد الشخص ولا غني على حساب واحد الشخص آخر، على حساب واحد الشخص آخر، مثلا على ظهرو، وليتي غني على ظهري، أنا عاونتك وليتي غني على ظهري sans justification juridique، بلا إثبات قانوني، وليتي غني بلا إثبات قانوني. هاد الشخص هذا il est obligé de verser à la personne appauvrie une indemnité. دونك انت وليتي غني على حسابي وسببتي لي الافتقار، وليت فقير حديتي لي رزقي، وبلا جيستيفيكاسيون جوريديك انا اوبليجي عليك انك تعطيني تعويض انديمنيتي. دونك هذا في جريديك. دونك اوسي كاين عندنا لو بايمون دو لاندو، استرداد غير المستحق، هذا طرد شي حاجه غير مستحقه. celui qui par erreur a payé une dette qui ne doit pas a le droit d'obtenir la restitution de ce qu'il a versé. يعني مثلا واحد الشخص خلص واحد الدين مع الشخص ديالو
ولكن داك الدين ما كيتسالوش، يعني دين غير مستحق. انا مشيت لواحد السيد خلصتو في شي فلوس، ولكن هو ما كيستنيش، ما كيسالني والو، حيت غير مستحق. دونك هنايا هذا راه في جريديك، واقعه قانونيه، دونك كتسبب لينا دي فيزي جيريديك ولا دي دروا سوبجيكتيف. دونك هذاك الشخص حنا عندي الحق ان نرد الفلوس ديالي، هذاك الشخص هو يرد لي فلوسي. اخر حاجه اللي هي لا جيستيون دي زافير. لا جيستيون دي زافير يعني كنهضروا على لا جيستيون دي زونتربريز. هنا une personne اللي هو لو جيرون accomplit en acte de l'intérêt d'une autre ou le maître sans avoir reçu mandat ni pourvoir légal. يعني مثلا واحد الواقعة قانونية، مثلا واحد الجيرون ديال واحد الشركة دار واحد العقد، واحد التصرف دون لانتيري المصلحة ديال فائدة واحد الشخص آخر. مثلا أنا خدام واحد الشركة درت لهم واحد الكونطرا مثلا ولا كونفونسيون مع شي واحد آخر، ولكن هذيك الكونفونسيون درتها على حساب الرئيس ديالي لو ميتر ديالي، وما عطاني لا تعويض لا بوفوار ليغال، بدون لو بوفوار ليغال. دونك هذه كتكون سبب في دي في جيريديك. دونك هادشي اللي عندنا، سالينا لانتروداكسيون ا ليتود دو دروا، هادشي اللي كاين في الكور. نتمنى ان هاد لي سيونس اللي درت لكم 28 بارتي شرحت فيها الكور مزيان واستفدتوا منها، هذا هو ليسونسيال. دونك حاولوا تبريبارو بور لي زيكزام ديالكم، اي بون كوراج وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. بسلام عليكم.